Audio Jungle. كيفاش كانت ال championnat وكيفاش كانت كاس تونس؟ بالنسبة لنا نحن ما حتى شيء ما يتبدل، ديما كل saison نحن رواحنا من الاول. ال niveau نتاع ال championnat شوية تعب الحقيقه، معناتها تقعد تستنى بال 7 jours 6 jours باش تلعب معناتها partie قويه، معناتها كيما partie Tunisair ولا BH ولا حاجه. كاو ماذا بينا معناتها يتلاو بال foot féminin الحقيقه، وان شاء الله ال foot féminin من حسن لاحسن، ان شاء الله نراو معناتها مستوى كل عام يتحقق معناتها مستوى ويتحسن مستوى اخر. بالنسبة لل coupe معناتها هي partie coupe، معناتها تتلعب الكل في الكل، ما تعرفش على تربح ولا خساره، حتى كان جيت champion ما تعرفش روحك باش تربح ولا باش تخسر. احنا لعبنا حطينا الكل في الكل، حتى معناتها الفريق النادي الجوية لعب معناتها الكل في الكل. كان مباراة باهية بالنسبة لي، يعني ان شاء الله جمعية الساحل تحقق معناتها القاب معناتها السعيد الجاي، معناتها السنة الجاية ان شاء الله حظ اوفر في النادي الجوي. Audio Jungle. Audio Jungle.